ايه انا بحيي الثوار وبشد على ايديهم، وكل واحد ما سورجي ما بطيقوه، والله العظيم يشهد الله بهابش النسوان، وين ما سمعت وحدي حكت كلمة غلط بدش فيها، لك انا امبارح بحلب ما خليت عنهم، يشهد الله دبحت انا الحلبي، الاولاد الكلب كلهم خواني، قل لهم يا ولا يا ولا ليش ساكتين؟ اتفرجوا علينا، ولك والله باذن الله نهايته بادلب، والله لنحرق قلبه وقلب اعوانه، والله سقوطه باذن الله بادلب، والله باذن الله لنحرق قلبه وقلب اعوانه وقلب ابواقه، الله يهده، اللي بأيده بقلبه الله يهده معه، الله يظلمهم، الله يظلمهم، ظلام حكام هدول، هدول يعني هدول حكام خوني، حكام قتلي، عصابي، عصابي، ما ضل رئيس، ما ضل رئيس خالص، هاي عصابي عم تقتل شعبها، الرئيس بيحمي شعبه وبيحطوا على راسه وعينه ما بيقتلوا. إيه قتلنا ونهك اعراضنا وذبحنا وشردنا من بيوتنا، الله يغضب عليه بجاه لا اله الا الله. الله يظلمه. انا حماية للشعب، انا خادم الكم، مانع. وينه؟ وينه؟ واقوال بدون افعال، بيقولوا اقوال بيلعبوا من تحت الطاولة على الشعب السوري، كلهم معتمدين على قتلنا، كل الحكام العرب معتمدين على قتلنا، بيقدروا يضغطوا على الصين، بيقدروا يضغطوا على روسيا، وبيقدروا يضغطوا على كل العالم، بس هنو خوني ومعتمدين على قتلنا. الشعب السوري دمه رخيص عندهم، وقت اللي عم يقتل واحد بفلسطين، بيقتل واحد بدول اوروبية، بتقوم الدنيا وما بتقعد، الا عنا عم يعدوها كانهم عم يعدوا جثث فطس ما هي بشر. إيه عم يروحوا عنا شباب، خيرة شباب سوريا. الله يغضب عليه بجاه لا اله الا الله، الله يقتله قتال الاطفال هذا، الله يقتله.